السلام عليكم. موضوع الدكتور ضياء العوضي واللي يعني عامل حالة من الجدل على السوشيال ميديا، وناس تقول ان هو هبيد وناس تقول ان هو كان بيتكلم صح، وفي ناس طلعت بفيديوهات وناس جابت تقارير طبية وبأسامي أطباء. يعني منهم واحدة مثلا كانت بتتكلم تقول لك أنا كان عندي سرطان وكنت فعلا مطلوب مني أعمل كيماوي، ومش عارفة كان السرطان في الفك، هيشيلوا جزء من بقي وهيشيلوا جزء من لساني، يعني هتبقى خرصة طول عمرها. ماشي. قالت مرضتش لا اخد كيماوي ولا رضيتش اتعالج بالعلاج الاشعاعي ولا الكلام ده كله، ولا استأصل اي حاجة، ومشيت على كلام الدكتور ضياء الله يرحمه، وفعلا جاب معايا نتيجة، ودينا عايشة قدامكم وبتكلم والدنيا ايه كويسة. وحتى الخلايا السرطانية بتاعتي لما بعت التحاليل للدكاترة بتوعي، الناس شافت التحاليل، ومنهم يعني اللي انبهر او اللي ما صدقش، ومنهم اللي اكتفى ان هو يعمل لها لايك بس. فيعني احنا هنا مش عارفين هل هو الراجل ده كان عنده حق، هل الراجل ده كان بيهبد، هل الراجل ده كان يعني بتيجي مع الناس كده باي لاك زي ما بيقولوا، محظوظين، مش عارفين. ولكن احنا اللي نعرفه ان موضوع الدواء او مافيا الدواء في العالم كله معروف، هم عايزين الادوية تفضل شغالة على طول ماشي مع الناس، وان الناس تفضل طول عمرها تستعمل ادوية كمضادات حيوية، كمش عارفة انسولين، ايا كان بقى ايه الدواء بتاع الايه الشخص اللي بياخده. رغم ان اي بني ادم على وجه الارض عنده مناعة داخلية ضد اي امراض. دي ايه لما مثلا بيجيلك دور برد، ممكن لو قعدت شوية تاخد شوية فيتامينات، شوية ليمون، مش عارفة ايه، فيتامين سي، الكلام ده كله، تلاقي ان مناعتك قدرت تنتصر او تهزم ايه الانفلونزا او دور البرد، والموضوع ايه يروح منك من غير ما تاخد المضاد الحيوي. وطبعا برضو كلنا عارفين ان المضاد الحيوي يعني يعتبر مسؤول رئيسي، يعني وده كلام اطباء مش كلامي انا، ان ايه ان هو بيضعف المناعة. ليه؟ لان هو بيخش بيشتغل مكان المناعة عشان يهاجم المرض، فبيخلي المناعة تنام او تريح، وبالتالي يحصل لها ضعف على المدى البعيد. فاحنا مش عارفين الراجل ده هل كان بيتكلم صح، الراجل ده كان بيهبد، بس هو كان فيها بدات برضه، يعني اللي هو يقول لك مثلا اللي بياكل فراخ هتجيله كوابيس. انا ليل نهار باكل فراخ والحمد لله بحلم احلام سعيده يعني. زي مثلا لما اسامي معينه بتاعت ناس يقول لك ما تسميش كريم، اصل اللي اسمه كريم مش راجل. يا عم الحاج يعني مالنا ومال الاسامي. زي مثلا ان هو يقول لك ايه تاني، اللي ما بيشربش سجاير ده غير مكتمل الرجوله. انت كده يا ابو الحاج بتشتمنا، ما احنا ما بنشربش سجاير، هل احنا كده غير مكتملي الرجوله؟ وان السجاير موضوع نفس داخل ونفس خارج؟ لا طبعا، يعني برضو يعني زي ما هنقول ان في ناس يعني اما مشيت على كلام ونجحت معاها، بس برضو لا، كان في شطحات وفي هبدات وفي موضوع يعني موضوع ما يطلعش من طبيب بصراحة، يعني وربنا يرحمه، بس كلام ما يطلعش من طبيب ان هو يقوله. المهم ان هو الراجل يعني طبعا لما كان في الامارات كان غالبا في زيارة، الكلام ده من حوالي داخل اكتر من اسبوعين، واختفى، وجت بعد كده زوجته طلعت ان هي سمعت ان الراجل مات، يعني توفاه الله، فطلعت بتقول انا عايزة اعرف الحقيقة. فبعد كده طلع بيان من السفارة ماشي او وزارة الخارجية، قالت ان الراجل يعني مات بالفعل، وبيتابعوا حالة الجثمان عشان يتنقل، اعتقد ان هو غالبا اتنقل ماشي. وفي طبعا جهات تحقيق، لان ايه يعني الموت بتاعه غريب، يعني خصوصا الناس كتيرة كانت بتقول لك ان الراجل ايه صحته كانت كويسة جدا، وصحته كانت يعني ما فيهوش مشاكل، ما عندوش مشاكل صحية، وما عندوش مشاكل، يعني الراجل برضو سنه مش كبير ماشي. فالموضوع مستغرب، هل الراجل ده مات عادي؟ هل الراجل ده حد خلص عليه؟ هل تم اسكاته؟ احنا ما نعرفش. في جهات تحقيق هتطلع تتكلم، في جهات تحقيق هتطلع تشرح الجثة، تشوف اسباب الوفاة، هل مات طبيعي، هل مات بحادث، هل حد موته، هل حد عمل فيه حاجة، كل ده احنا منتظرينه. طيب انا طالع اقول ايه في الفيديو؟ انا طالع اقول كلمتين، يعني ايه الراجل خلاص مات، فانا اعتقد الافضل ان احنا دلوقتي يعني نسكت، يا اما نترحم عليه يا اما نسكت خالص، يعني ولا نتكلم بقى الراجل هبد، الراجل كان بيتكلم صح، الراجل عمل، الراجل سوى، الراجل خلاص خد اللي عمله وداعته واتكل على الله، ايه قابل بيها وجه كريم. فهو الوحيد اللي ادرى دلوقتي اللي عارف هل هو كان بيتكلم صح،
هل هو كان بيهبد؟ وطبعا ربنا هيحاسبه. والناس اللي خفت على علاجه ما يحاولوش ينشروا يعني ايه، يقول لك نظام البروفيسور ضياء العوضي، لا ما تحاولش تنشر. ليه؟ لان مليون في المية اللي نفع معاك اكيد مش هينفع مع غيرك. ماشي؟ فيمكن نفع مع الناس دي. ليه؟ لان الدكتور نفسه هو اللي كان بيتابع، وفي ناس كانت بتروح له وتقول لك ان هي كان بيطلب منهم ايه، تحاليل، مش مجرد بيقول له ايه اعمل وسوي وخلاص. فيعني اللي انا عايز اقوله، خلاص قفلوا صفحة الراجل ربنا توفاه، نتمنى ان ربنا يرحمه ويغفر ذنوبه، ونسكت وما ننشرش اللي هو عمله او اللي هو قاله، لان احنا ما عندناش ادلة طبية. يمكن هو جات معاه عشان يمكن الراجل عنده يعني دليل طبي، او ان هو كان طبيب قبل كده فالدنيا مشيت معاه. لكن احنا اشخاص عاديين، وكل واحد ليه حالة، وكل واحد يعني ايه ليه علاجه اللي ممكن يمشي معاه، وممكن يمشي معاه وما يمشيش مع غيره، ويسبب مضاعفات، او حتى يخلي الشخص اللي ايه يمشي على النظام ده يخسر حياته. تمام؟